يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. السلام عليكم، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا كامل en très bonne santé. انا ça va الحمد لله. اليوم جيتكم فيديو جديد يعني بعد مده. حبيت نوضح لكم نقطة. هاد الفيديوهات كامل راكم تشوفوا فيهم، هادو كامل اللي راني partagيهم معكم، يعني عندهم مده كنت نفيلمي وما كنتش ن partager معكم هاد الفيديوهات كامل. يعني من الصيف اللي فات كنت نفيلمي وما كنتش، يعني ما كانش عندي الوقت مع التربية وكامل، كيما على بالكم يعني زيدت وكامل ما كنتش ن partager، كنت غير نفيلمي mais ما كانش عندي الوقت باش ندير المونتاج. كيما على بالكم اليوتيوب يعني يحتاج وقت كبير بزاف. donc هذا وين كتب الحال وهذا وين انا حاب partagerهم معكم. كما كنتوا تشوفوا هنايا كنت خدمت هذه une petite tarte انا والزوج تاعي، يعني كنت حابة نجربها وفيلميت يعني هكا بعض اللقطات، خرجت بزاف شابه، يعني بزوج حبات بيض برك كما شفتوا les ingrédients كي كانوا مع الاول. ولهنا ثاني كنت فطرت، يعني هنا كنت درت هاد البطاطا هكا مشرمله بالفرماج والبيض وكامل، يعني حاجة خفيفة مع الصيف وكامل كما راكم عارفين. ولهنا ثاني كنت حابة نخرج يعني بعد الفطور، راكم عارفين مع السخانه والصيف وكامل، كنت وجدت البنوته تاعي يعني تالين هكا وجدت لها هاد la tenue تاعها، وكنت ثاني انا وجدت هاد la robe ولا هاد الحجاب مع الخمار، وهادو les jouets كنت حابة نمدهم cadeau يعني لواحد الدراري، كنت شريتهم يعني في دارنا وكنت حابة يعني نمدهم في طريقي لواحد الدراري. donc وبعد كي دخلنا كنت قضيت لها، يعني كنت حنقضي لها المصروف وكاع، حبيت partagerهم معاكم هكا يعني واش كنت نشري لها. كنت نستعمل لها انا هذا بيومي numéro 1، donc كنت نشري لها ثاني هذا كون بيبي، يعني كون بيبي ما قدرت نبدل لها وما خرجتش عليها. يعني كاين امهات بالك يجوا معايا وكاين امهات لا، انا قد ما سيت نبدل لها يعني مورفيكس وكامل، كون بيبي هي اللي خرجت عليها. هذه هي. كنت شريت لها تاني هنايا كان عندها واحد ال 4 mois ولا، كنت شريت لها تاني هاد الكداده كانوا سنانها ينوضوا، وشريت لها تاني هاد البيومين، هاد الفرينة تاع بيومين، mais صراحة هذه شوية غالية، هذه تتخلط normalement بالحليب ولا بالماء، وكاين بليدين هي اللي تتخلط بالماء برك. كنت شريت لها هادو، يعني كنت عاد ندخل لها في الاكل هذا واش بديت لها، يعني ما بديت لها بحتى حاجة، ما انا يعني اول تجربه ليا مع الولادة وكامل. كاين شي امهات بالك هنايا يقدروا يقولوا لي. كنت شريت لها تاني هادو les lingettes كما راكم تشوفوا، يعني بشوية بشوية كاين هكا شي des fois ماما توريني وكامل. وهاد هاد pardon هادو اليايو تاني كنت بديت لها بهاد التيسويس، تيسويس جاها حامض، كنت بديت لها بهذا تاع علاء الدين كما راكم تشوفوا، يعني جاها بزاف شباب. mais مرات كاين شي اللي قالوا لي نحي لها parce que يعني فيه الحلاوة ولا ما je sais pas، mais انا حبيت نجربها لها. كنت نقضي لها يعني هذا القضية نتاعها تاع الشهر، كنت نشري لها ب6 و des fois حتى ل8، يعني 8 قواضه باش يشدوا لها الشهر. كما راكم تشوفوا يعني هذا هو القضيان نتاع تالين بنتي. كما راكم تشوفوا يعني كنت كما قلت لكم partager معكم، نحب هكا نفيلمي وكامل معك. اول تجربه ليا ما كنتش نعرف يعني صراحة، كانت ماما توريني وكامل voilà، وبشويه بشوية والحمد لله. يعني كأمهات يعني اول تربيه ليهم بالك يجوا معايا في هذا الراي. ومن بعد كنت حابة ندير شوية تاع الصابلي للزوج، يعني bien sûr كان حاب يديه معاه، كنت صنعت هادو les sablés كما راكم تشوفوا جاو بزاف شابين، ويعني وكفكره يعني كنت خدمتهم غير بالزيت. هنا كنت يعني كانوا شوية عندي شوية des problèmes وكامل، كما راكم تشوفوا يعني كنت نسيي هكا ندير جو يعني ونقدر نخدم شوية parce que كي على ال moral والتربية وكامل والضغط من كل جهة يعني صراحة. mais الحمد لله كل شيء يجوز، mais ان شاء الله راح نعاود نرجع لكم بقوة و partager معكم كامل les vidéos يعني بزاف شابين. Donc هذا هو صابلي اللي كنت خدمته، يعني حاجة simple، كنت درت له هذا ال confiture، ومن بعد كنت خدمت هادو المشاوي انا والزوج برك، يعني. هادو les brochettes تاع اللحم كنت عمرتهم بالبصل والطرشي وشوية تاع les tomates، يعني درت لهم هكا la sauce وخليتهم كما كنتم تشوفوا، ومن بعد طيبتهم وتعشينا بهم. يعني حاجة خفيفة للصيف كما راكم عارفين مع السخانه وكامل، هذا ما لازم يعني ولا شي سلاطه ولا هذا اللي لازم نتكلم مع الصيف. كنت درت سهرة انا والزوج، ان شاء الله تكون عجبتكم وتكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. C'est vrai هي خفيفة ظريفة وصغيره يعني المدة تاعها، donc ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم متنساوش تخلوا لي j'aime، وانتم درتليش abonner نقول لك حبيبتي ديري لي abonner، ومرحبا بكم معنا في القناة، واستنوني في فيديوهات جايين ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم، تهلاو لي في الناس عزيزه عليكم. سلام.